اللحمة بعجين. صلوا وسلموا على سيدنا محمد. اللحمة بعجين هون بتركيا أول مين عملها؟ هذا المطعم من نصف قرن، أول واحد عمل اللحمة بعجين هذا المطعم. هون بتركيا تقدم اللحمة بعجين طويلة، okay، هاي بيسموها بيدا، ولكن هاي اللي مدورة لحمة بعجين. هو هذا المطعم أول واحد عملها، بيعمل بالبصل وبيعملها بالثوم. هاي معلم تحية البصل تعمل لها هيك. شوف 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 بالله عليك، شوف عجينته شو رقيقة، شوف كيف بتقرمش. تعمل لها هيك هاي، وعصرة حامض. يا سلام، خدها هيك. سمعني هاي، ومش غلط هيك تغطسها شوي باللبن. هاي.